مستشفى التأهيل الطبي طبعا هو مستشفى تخصصي يعالج أمراض المفاصل ويعالج الأمور اللي تحتاج إلى علاج طبيعي، وأيضا الناس اللي يحتاجون أطراف صناعية حسب ما متوفر لدينا، إضافة لتجهيزهم بعض المعينات حين توفرها مثل كراسي وغيرها إن شاء الله. طبعا احنا الكراسي نفذت قبل فترة وكتبنا للوزارة، وإن شاء الله قريبا راح يجهزوا لنا بأنواع الكراسي حسب ما وجهوا لنا كتاب الاحتياجات وارسلنا لهم الاحتياجات. وان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله نامل انه الوزاره تجهزنا باسرع وقت ممكن بهذا الموضوع من خلال دائره الصحه. وان شاء الله احنا واضافه الى ذلك احنا يعني عندنا خدمات ايضا بال خلينا نقول المريض اذا يحتاج امور تخص المفاصل عندنا اطباء مفاصل، اذا تخص علاج طبيعي عندنا علاج طبيعي، اللي يحتاج اطراف ايضا هم الاطراف الصناعيه عندنا شغال المصنع. وكذلك تدي احيانا ايضا مثلا اهل الاطراف الصناعيه اذا احتاجوا تصليحات او امور هذه هم يجونا. المصنع في مستشفانا جاهز لترتيب اطرافهم ايضا. واحنا مستشفانا يدعم تقريبا عدد كبير من المعوقين في هذا الجانب، واحيانا حتى تحال الينا من بعض المحافظات مثلا الموصل، كركوك، ديالى، احيانا اذا ما يتوفر عندهم هالشيء نطالبهم بكتاب اعتذار ونستقبلهم في مستشفانا. عادة احنا يوميا يوميا عدد المراجعين تقريبا يوميا يعني من 50 فما فوق، يعني خصوصا يعني من 50 احيانا 80 احيانا توصل يعني بعض الايام الزحمة توصل الى 100 مراجع بين الاستشارية والاطراف والعلاج الطبيعي. فهذا المعدل يعني تدري هذا المعدل يتفاوت حسب ايام الاسبوع وحسب الدكتور احمد الشاب احمد الجبوري مدير مستشفى التأهيل الطبي.